فوزي موسوني اللي جبناه اليوم يدير لنا اشهار تاع jus d'orange تاع تشينا، ماشي تاع البنان وماشي تاع كيوي، تاع تشينا. jus d'orange تاع تشينا شحال بنينه. فوزي موسوني لاعب سابق في عدة أندية جزائرية، من بينهم شبيبة القبائل، شباب بلوزداد، اتحاد العاصمة ونصر حسين داي. المهم ما خلى حتى بلاصة ما لعبش فيها. jus d'orange تاع تشينا، القوة الضاربة، jus d'orange تاع تشينا. من بعد المفاهمة جا وقت les essais تاع الإشهار. فوزي على نيته مسكين كان يعاود واش تقول نسرين بالحرف الواحد. واش تقول لي؟ ما انا نغلط، تعاود تقول راني نعاود. فوزي الشي اللي معروف عليه انه قبيح ويرجع الصرف، ربي يسلكها على خير اليوم. و normal هكذا بالحوايج هكذا. شوف هاك راقد، راك تنوم بالتشينه يا اخي، ومن بعد كي نقول لك top تنوض نرمي لك القرعة jus هذه يا اخي ونحكمها. تحكمها كي تحكمها تقول jus d'orange تاع تشينا، parce que la marque اسمها jus d'orange تاع تشينا. jus d'orange تاع تشينا جبناها من هاد الجنينة. جبناها من هاد الجنينة. jus d'orange شحال بنينه. jus d'orange شحال بنينه. jus d'orange تاع تشينا ماشي تاع البنان ماشي تاع الكيوي، تاع تشينا. jus d'orange ماشي تاع البنان ماشي تاع الكيوي، تاع تشينا. ومن بعد et voilà بصح هادي لازم mémoriser. oui jus d'orange تاع تشينا ماشي تاع الكيوي ولا البنان، تاع تشينا. تشينا تشينا تشينا، jus d'orange تاع تشينا اللي جبناها من الجنينة، ما تاع الكيوي ما تاع البنان، jus d'orange تاع تشينا شحال بنينه. تشينا تشينا، لا تاع كيوي ولا تاع بنان، jus d'orange تاع تشينا شحال بنينه. jus d'orange تاع تشينا القوة الضاربة. jus d'orange تاع تشينا. لا لا normal normal. jus d'orange تاع تشينا القوة الضاربة، jus d'orange تاع تشينا. والله حتى تقول راح يتضارب الواحد. Il fait 200. يا نسرين نبي حركات تاع اشهار يا نسرين، علاش هيك يا نسرين؟ واش عليه، عنده الحق، عنده الحق. واش عليه يا نسرين؟ واش عليه نسرين، ما تخلقيش روحك دوك. الحركات يا نسرين، الحركات الاشهاريه ضروري يا صح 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 صح. عرفتي كيف؟ مش معقول انت ديري اشهار بطريقة يعني على بالي. لا مش يعني برودة، فيها برودة، نوع من البرودة. واش عليه؟ ما تقل، ما تزعفش، ما تزعفش. واش عليه؟ لا هو الشغل هيك يا اخ. هو احنا يا الاخ فيصل، قلت لي الاسم فوزي. هي الاخ فوزي. شوف هي راهي تفهم فيا، وراهي والله راهي تخدم كما يقول لك très sérieusement. اعطيه حركات كويسة، خلي الراجل قاعد مستعد رياضي وكان 20 سنة ما شاء الله عليه. رديتني شيخ انت. لا الصراحة يعني الصراحة انت. حبيت نسقسيك حاجة. تفضل. انايا نبان صغير عليك بواحد النص تاع العمر. والله والله العظيم. باهي قداش عمرك انت؟ انت شحال تعطيني؟ 54. قريب صبتها على بالك، هاك عاجبني على بالك. رجل اعمال، حسابات كلها رجل اعمال. كنت اصحابي رجال اعمال اصغر منك. باهي مش مشكلة. قداش عمرك؟ 54 سنة أنا. قداش عمرك؟ أنا 46. راني نشتغل بصح أنت نحيت لي الإمكانيات يا سيدي. والله والله العظيم. كيف نحيت؟ لا أنا كنت مركز، أنا نركز. خلاص. وكل ما تكلم معايا قداش أنا نسرين نروح أنا. علاش تخدم هكذا؟ اللي جا أنا في وجهكم ماني ساكت، ما يعرفنيش أنا عاد، أنا مازال ما يعرفنيش، أنا نقول ما ندير له حاجة. انا مش نقدر. لا les gens انا شو اسمع les gens انا m'appeler au téléphone، انا m'appeler انا جيت. ماشي هكذا دوكا انا اسمع انا في كبري هكذا دوك يجي واحد يقنبر بينا. انا déjà هذا ما يعرفش كيفاش عقليتي نضربو نقسمو، دوك هكذا نقسمو. انا مش راني مقلق وانا وليد فاميليا وانا في وجهكم ماني ساكت. انا شو ما نظلمش، بصح انا ما نحب واحد. يستخسر بيا. يا اخي الكريم، هذا انت يا شوف، ولا راك مدير تاع اشهار ولا تمشي الاخر تاعك بصحتك، بصح انا جاي هنا، هاد الطفلة عيطت لي ما نعرفها ما والو، عيطت لي في الهاتف البارح قالت لي غدوه تجي هنا، قلت لها كلمة اني جاي. خلاص تفضل. انا ما نقدرش. خلاص انا نتحمل كل شيء، خلاص انا نتحمل نصف المبلغ تاع الاشهار وخلي الراجل يروح. لا ما كاش، هو قاعد يتعصب. لا خليه يروح، خليه يروح، يعني يتعصب. المدير هذا يدير السكر هبلو حتى décida يروح définitivement. انا عندي ليه باش تبين بلي انا راجل. موسوني انت رياضي محترف، الحمد لله كي تمالكت نفسك مع المدير. صحة رمضانك. صحة رمضانكم، وان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا، وان شاء الله البلاد تكون دائما مليحة، وان شاء الله يكون تغيير باش au moins نعاودوا نرفدوا بروحنا، وان شاء الله كل حاجة تولي لبلاصتها. تشينا.